بدك تعرفي مين؟ والله ما بعرف مين. يلا اطلعي بهالشاشة. يا ما بريدة، لا تحكوا معي ما بدي، لا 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 تحكي معي، ما بريدة صار لي سنة ما شفتها. ايه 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 لا تحكي معي، ما بدي اياها، ما بدي اياها، لا هي ولا جوزها ولا اولادها، ما بدي اياها، ما بدي اياها، لا تحكي معي طاول. ام طلال. طلعتني، زهقتني، طلعتني من بيتها، عم بنصحها مشان ابنها الصغير، قال لي طلعي من عندي، ما بريدها. طيب اسمعي، لا تبكي هلا، خلص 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 خلص. ولو يا شيخة في اشياء اكثر بكثير بتبكي، الوضع اللي عم بيصير بسوريا ببكي اكثر من هيك. ليش عم تبكي انت على شغله انه والله قلعتني من بيتي؟